الغمار وبلش ربيع بلادنا يرسم صور فاح العطور وبلبل الجني شدا ورقص وغوى وتمايل غصون الشجار وصار النسيم الحر يمرق على الهدى معطر بنفحات البراءة والبشر بحيث عأغلى ورود بالكون اهتدى كل ما مرق من حدك بيشبع نظار انتو الربيع الما خلق مثله حدا يلي عكل فصول هالدنيا انتصر بزهره وجماله طلته من المبتدا بعمر الزمن بيضل شامخ عالكبار وبهيك جو حفل لبيت الندى وجيتوا لحتى بليلنا يحلى السهر طلوا الأهالي مثل قطرات الندى وفاق الصبح معها وعطر منها انتشر وطلابنا طلوا معاك وتبدى السحر اللي بأحلى منظر الليل ظهر انتو قمر سهراتنا طول المدى ومهما النجوم من الأعالي يسطعوا مش رح يضوي الليل من دون القمر وعين الأسد يا بلد من صاني جاي تغني لك أنا غناني اوصف حلاكي بأجمل الكلمات عاوطر لحن الزجل اللبناني الله خلق فيك السحر رسمات أرض وطبيعة شغل رباني وعتلتك بتسابق النسمات تيوصل وحي ورا الثاني وأهلك غنايا بأشرف الميزات وإنسانك من الأصل إنساني وعينك بتسقي أطهر الميات علاج شافي لكل مرض جاني وبسمع بقوله من زمان الفات بأرضك مرق سيدي بهاء الدين وقدس ترابك طهر ودياني ويا عين الأسد من نبعك سقينا طهارة منبعك لا تحرمينا كل شي ربنا خالق مصادر ما في غيرك ولا مصدر روينا ولأنه شعبك بهالشرق نادر مثله بالمحبة ما لقينا الأمل من بسمته بياخذ بوادر تيزرع بهجة الأفراح فينا وعلى أرضك بنيت صرح عامر عطينا وبعد عم نصرخ عطينا بمطرح ما القمح عبى البيادر بنينا مدرسة وفيها ربينا تصار جيالك الحرة بواخر صرت لطريق العلمين.